alaikum wa rahmatullah, bonjour, j'espère تكونوا بخير. Dans cette deuxième vidéo, Inch'Allah, غادي نكملوا ce qu'on a fait dans la première vidéo. كنا درنا la partie الأولى من chapitre 1. دوينا على la définition ديال la biologie cellulaire ou la théorie cellulaire, la conclusion ديال Aristotle. من بعد après l'invention des lentilles grossissantes شويه ديال في المجال التاريخي. قلنا بان مسيو هوك هو اول واحد اكتشف لا سيلول en 1665. قلنا بان يعني هذه هي المعلومه المهمه كاع في هذا الشابتر. من بعد وصلنا ل 1824. Monsieur Dutrochet a montré que la structure cellulaire de l'être vivant est générale. يعني la structure ديال la cellule، الشكل او البنيه ديال الخليه كتكون عامه او يعني كتكون تقريبا بحال عند كاع لي زيتر فيفون. الشكل يعني غالبا كيكون دائري، الشكل ديال الخليه كيكون دائري، وكاين بعض المكونات لي زيليمون اللي كاينين في الداخل كيكونوا عند كاع لي زيتر فيفون تقريبا كيتعاودوا. المهم من بعد en 1831 Monsieur Brown arriva à la conclusion que le noyau est un constituant fondamental et constant de toute la cellule. Monsieur Brown قال لك بلي استنتج بان النواة ديال الخليه او لو نوايو هو واحد المكون اساسي وثابت في الخليه، بحال قلنا حيت هو مهم جدا لو نوايو. علاش؟ حيت فيه كيكون الخبر الوراثي، فيه كيكون لا دي ان. داكوغ. كنا قلنا بلي لا تيوري سيلولير كتقول لنا ان toutes les êtres vivants sont constitués de cellules. هذه هي الفكرة أو واحد القانون متفق عليه، فكرة بعد استنتاجات علمية وتجارب استخلصنا هاد لا تيوري سيلولير. من بعد دابا خاصنا نعرفوا كيفاش جات، كيفاش هذه غير من بعد الاكتشافات، ولكن بغينا نعرفوا كيفاش جات هاد لا تيوري، شنو هما الفرضيات اللي تبنات عليها، ومن بعد كيفاش استنتجنا هاد لا تيوري. الوغ في الاول en 1858 فيرشاو عطينا واحد الفرضيه. ليبوتيز دو فيرشاو هي chaque cellule provient d'une cellule préexistante. يعني قال لك باللي راه اي خليه كتجي من واحد الخليه اللي قبل منها، يعني ضروري تكون واحد الخليه كتعطينا خليه بنت، كيف ما كيوقع في لا ميتوز في الانقسام غير مباشر، كتكون عندنا واحد خليه كتعطينا خليتين بنتين. داكوغ. قال لك هو هذه هي الفرضيه ديالو، يعني الا قلنا منين جات هاد الخليه كيقول لك راه كتجي من واحد الخليه يعني ضروري تكون عندنا واحد لا سيلول بري اكزيستونت. وهذا الشيء كنسميوه هذا الشكل، هذا الطريقه كنسميوها في لا بيولوجي لا بيوجينيز. داكوغ. وكاينه ليبوتيز التيرناتيف. شنو هي ليبوتيز التيرناتيف؟ هي الفرضيه البديله. زعما الا كانت هاد الفرضيه ديال فيرشاو خاطئه، خاص ضروري تكون لنا واحد الفرضيه بديله، يعني بحال قلنا العكس ديال هذيك. الا كانت هذيك خاطئه غادي نلتجئوا لواحد الفرضيه اخرى. اش كتقول؟ جينيراسيون سبونطاني. يعني الا جينيراسيون سبونطاني يعني واحد الانشاء ولا كتجي هكاك سبونطاني تلقائيه، انشاء ديال خليه كيكون تلقائي، ممكن يجي من واحد لا ماتيير اخرى، ماشي بالضروري يكون من واحد الخليه داكوغ. وهذه كنسميوها ابيوجينيز، يعني العكس ديال بيوجينيز. داكوغ. من بعد جا مسيو باستور دار لنا واحد التجارب باش يختبر هاد لي دو هيبوتيز. Les expériences de Pasteur ont été conçues pour tester les deux hypothèses. من بعد طبيعة الحال ما غاديش ندخلوا في الديتاي ديال التجارب، كيفاش دار ولا كيفاش حتى اكتشف لقينا وحده اللي صحيحه ولا، حيت قلنا بلي هاد الشابيتر الاول خاصنا غير نعرفوا التقديم شويه ديال لا بيولوجي سيلولير، ديال التقديم ديال الموديول، ونعرفوا شويه على الجانب التاريخي كيفاش اكتشفت الخليه،
والعلماء، الاسماء ديال العلماء المهمه، والتاريخ، واحد شويه ديال التاريخ وصافي. ماشي حنا ما غاديش ندخلو في لي ديتاي. المهم هو من بعد ملي دار التجارب ديالو لقى بلي الفرضيه ديال فيرشاو كانت صحيحه. يعني الخليه كتجي بلا بيوجينيز، كتكون انطلاقا، كتجي الخليه انطلاقا من واحد الخليه قبل منها. داكوغ. من بعد غادي ندويو شويه على l'amélioration du microscope optique et utilisation colorante. يعني التطور ديال الميكروسكوب اوبتيك والاستعمال ديالو، والاستعمال ديال الملونات اللي داكشي اللي كيستعملوا في لي لابوراتوار باش يكتشفوا شنو كاين في الداخل ديال الخليه. Des organismes et des phénomènes cellulaires ont été mis en évidence. شنو هما المكونات اللي ولا لي فينومين ولا لي زيليمون اللي اكتشفوا. اول حاجه اكتشفوها هي لا ميتوس entre 1870 و 1880. لا ميتوس هي الانقسام غير مباشر، يعني واحد خليه كتعطينا كتنقسم سو ديفيز وكتعطينا خليتين جنتين. هي هاد لا ميتوس، هاد لا فينومين هي اول حاجه اكتشفوها بالميكروسكوب اوبتيك. من بعد entre 1890 و 1900 تكتشف لا ميتوكوندري. كنعرفوا كلشي كيعرف لا ميتوكوندري، واحد المكون مهم جدا في الخليه. entre 1898 و 1900 اكتشف لاباري دو كولجي، حتى هو واحد المكون مهم في الخليه. ومن بعد en 1940 le microscope électronique a été utilisé. Le grossissement peut atteindre 100 000 à million fois. في 1940 هي اول مره تستعمل ميكروسكوب الكترونيك. هذا الميكروسكوب الكترونيك هو متطور اكثر، مجهد على الميكروسكوب اوبتيك، حيث هو كيقدر يكبر لينا لي زوبجي حتى 100,000 مره، والماكسيموم هي مليون مره. مازال كاين واحد الشابيتر في هذا الموديول كيدوي غير على دوك لي ميكروسكوب اوبتيك والكترونيك. المهم مازال غتقراو على دوك لي ميكروسكوب بوحدهم في واحد الشابيتر خاص بهم. المهم غندخلوا لي برينسيپ د لا تيوري سيلولير. هذيك لا تيوري اللي قلنا هي واحد القانون متفق عليه من بعد بزاف ديال التجارب و لي اكسبيريونس. وغادي نشوفوا دابا شنو هما الاساسيات ديالو، شنو هما الافكار اللي كترتكز عليها هاد لا تيوري سيلولير. اولا toutes les organismes vivants sont formés de cellules qui sont l'unité de base. يعني كاع الكائنات الحيه كتكون من الخليه اللي كتعتبر الوحده الاساسيه ديال اي كائن حي هي الخليه. ثانيا لا سيلول اي لونيتي فونكسيونيل. الخليه هي الوحده الوظيفيه، يعني الخليه هي الوحده الاساسيه، الوحده الوظيفيه ديال اي كائن حي. ثالثا لا سيلول اي لو سياج دي رياكسيون شيميك بيوشيميك ميتابوليك اي نيسيسير aux êtres vivants. هي الخليه كتعتبر واحد السياج ديال حيت كيوقعوا بزاف ديال التفاعلات كيميائيه ديال الميتابوليزم. وهنا ملي كندويو على الميتابوليزم حنا كنقصدوا به الكاتابوليزم ولا نابوليزم. الكاتابوليزم هو ديغراداسيون، والانابوليزم هو لا سانتيز. ملي كنقولوا ديغراداسيون كنقصدوا به مثلا بحال ناخذ مثال ديال شي موليكول ديغرادات. كناخذوا شي موليكول كتعطينا بزاف ديال لي زونزيم ديال لي زيليمون انطلاقا من لا ديغراداسيون. يعني كيتدخل شي انزيم كيدير لنا لا كاتابوليزم باش يفكك لنا لي زيليمون ديالها مثلا. ولا جينا ندويو على الانابوليزم كنقصدوا به لا سانتيز. ولا سانتيز هي التركيب، يعني كناخذوا دوك لي زيليمون كيعطيونا موليكول مثلا. يعني كنركبوا واحد الحاجه انطلاقا من بزاف ديال الحوايج.
ورابعا chaque cellule provient d'une cellule préexistante et la théorie de génération spontanée fut alors rejetée. يعني كيف ما قالت الفرضيه ديال فيرشو ان اي خليه كتجي من واحد الخليه بريكزيستونت موجوده قبل. هذه هي واحد لو برينسيپ ديال لا تيوري. دونك ديك ليبوتيز، ديك الفرضيه البديله ما بقاتش صحيحه. ديك الفرضيه البديله ما بقاتش، يعني ديك لا جينيراسيون سبونطاني خاطئه. دابا ديك الفرضيه ديال فيرشو ولات قانون علمي، ولات صحيحه. داكوغ، ولات من لي برينسيپ. خامسا لا سيلول كونتيان لو ماتيريال جينيتيك ADN، يعني الماتيريال جينيتيك او الخبر الوراثي ولا المعلومه الوراثيه كاينه في الخليه. هذا هو اخر برينسيپ. من بعد غنديرو واحد لا كونكلوزيون. La cellule est considérée comme l'unité morphologique et fonctionnelle au sein de l'organisme. C'est l'unité la plus petite capable d'une vie autonome. إلا بغينا نديرو واحد الخلاصة ديال هاد لا تيوري، غادي نعرفوا الخلية بأنها وحدة الأساسية الوظيفية والبنيوية ديال أي كائن حي، وهي أصغر كائن اللي يقدر تكون فيه الحياة. يعني الحياة، إذا قلنا لك شنو هي أصغر حاجة ممكن تكون فيها الحياة، غادي تقول لي خلية، حيت كاينين بعض الكائنات اللي كيتكونوا من خلية وحدة، وإلا ما كانش عندهم خلية راه ما بقاش كائن حي. داكو. وبالنسبه لهاد الشابيتر كيف ما قلت لكم، راه هادشي كله اللي قلت راه مجرد واحد الريزومي ديال بزاف. حتى هاد الشابيتر واخا تشوفوه هكا راه كتير في الحقيقه، حيت الا جيتي تشوف البوليكوبيي ولا تبقى تهز البوليكوبيي وتقرا، غادي تلقى داكشي بزاف ديال الكتابه، ما غاديش كاع تجيك الرغبه انك تقراه وانك تفهمه. داكشي علاش كنحاولوا نديروا واحد شويه ديال الريزومي وناخذوا دوك لي زانفورماسيون اللي كيبانوا لينا شويه مهمين. اصلا هاد الشابيتر ما كيعتمدوش عليه بزاف في الامتحانات. داكشي علاش كنصحكم غير ما امكن تحاولوا تفهموا شويه وصافي، ماشي تاخذوا شي معلومات مهمه وصافي. وكنتمنى لكم التوفيق.